السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في يوميات ووصفات أم البنات. إن شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير مهنيين وفي صحة جيدة. اليوم حبيت نشارككم حفلة عيد ميلاد بنتي تسنيم، حفلة بسيطة جدا، لكن حبيت نديرها كفكرة فقط للي حابة دير عيد ميلاد وما رايش حابة تكلف تصرف أو تكلف. لكن قبل ما نبدا الفيديو تشوفوا الجلبانه ما عندها حتى علاقه بالعيد الميلاد، لكن هذاك الجوغ تاع العيد ميلاد جات هاد الجلبانه عندها شويه يامات. هاد الفيديو ملي درتها وحطيتها اليوم فقط، بانت لي كحله اللي يشوفها يقول فستت، بصح الحبه داخل بزاف جديده وطيابه وبنينه. اللي حابه دير العوله واللي حابه تخبي، هذا هو الوقت وهذه هي الفرصه باش دير العلا ديالها في الجلبانه. كما تشوفوا فتحت معكم حبه مازالها جديده وشابه. وكما قلت عيد ميلاد بسيط جدا، تاع درتو عندها ايام، عندها بزاف ماشي هاد السمانه، ماشي هاد العيد ميلاد حوالي الشهر ملي درته لها، لكن ما نزلتش الفيديو. قلت هاد المره انه نحطوه كبدايه ان شاء الله الفيديو هذا، اللي باش ناخذ الفكره فقط. اللي حابه كما سبق وقلت، اللي حابه تصرف بزاف في العيد الميلاد. ومام صديقاتها ما عرفتش بزاف كما شفتوا لا شونتيي، جبت حوالي 40 في هنا، وزدت بزاف، زدت البخي تاع لا شونتيي. كما وريتكم كانت هذيك الكميه القليله نجيبها كما تجيبها ب 15 مل تعمر كاس، لكن دو 15 مل ما تعمرش الكاس. هادو ما اقراص الشوكولا البيضاء. كنت راح نجيب طابليطه تمسمرت عليها فينا هذه ماشي الذوابه، هاد ما دابتليش هاد الشوكولا. اوغوز ما جبت الوجدان، وراح نستعملها كقاعده نوقف عليهم البوبس كيك. تاني جاو اقراص صغار، هما لازم الاقراص الكبار. المهم تابعوني الفيديو تشوفوا كيفاش نديروهم. هادو مع الاكواب هادو تاع الكوب كيك، حوالي فيهم 20 كوب ب 300 دينار. هذه جبت شوكولا الوجدان، هذه كنت في الاول ما كنتش ناويه نستعملها، لكن استعملتها في لافان كونت، لانها الشوكولا البيضاء كما قلت الاقراص دوك ما دابوليش. هادو لي مول تاع الكاطو، لي كاطو سا كيما لي صابلي ب هالو كيتي، الحيوانات تاع مناسب الاعياد ميت كنت ناويه ندير، لكن لضيق الوقت وكما على بالكم التربيه وضيق الوقت وما قدرتش ما درتهمش. هادو ما لتزيين الكوب كيك، هادو بإلزا واختها وانا، هي وكان كاين الوقت وكان امبريميناهم في الدار ولصقناهم بلي كوردون، لكن ما كاش الوقت شريتهم. تاني واقيب 10 ميل. تاني وش تاني هادوما لي جوتابل، هذه رقم 7 لانها دارت 7 سنوات. تاني خيرتها في اللون الذهبي. هذه بالونه تاني رقم 7 تاني في اللون الذهبي. كما قلت لكم بازيت على خير 3 الوان بالاضافه الى اللون الازرق، لان الموتيف اللي درتها في الكيكه هي إلزا بالازرق. اذا جبت كنت نحوس على الصحون جوتابل تاع إلزا، لكن ما صلتش. ثاني في اللون الازرق هادو البنابل هادوما كما قلت لكم فوالا 3 كولا، الذهبي الابيض والوردي، وثاني القلوب في الاحمر. هذا الماركر اليمونتير تاني ب 35 الف، ريسكيت عليه بس نسحقه بلوتر. مازال الاعياد ميلاد، مازال الحفلات تاع المدرسه ايتو. وكي نديرو نرسم العين تاع هالو كيتي للنيف. المهم بنديسينيو فوقهم كي نديرو لا باتا سكر. اما بالنسبه لي جو تابلت لي غوبلي كيما قلت لكم في الكيك، درت موتيف إلزا كيما خيرت بنتي. وكي رحت نشري هاد لي زاسيات، الكؤوس والصحون ولي طوشون تاع تاني إلزا ما صبتش، غير صبت غير لي غوبلي بخبيتهم. هادو ما قلت الكاش عيد ميلاد واحد اخر، جبت هذا الموديل بونداج الشباب في البلو والدوغي، جا رائع رائع جدا جدا. هما غاليين بزاف، يمشي 3 هكذاك مع بعضهم، لكن استعملتهم حتى لضيف، درت فيهم طمينه اللي هنا ولي بزياد مريم. ونبداو على بركه الله في الوصفات اللي حضرتهم. كما قلت الصابلي ما درتوش، ولا طاقتي الكبيره ما
قسمتهاش معاكم لاني درت في القناه عده وصفات للكيك. الوغ ما درتوش هنايا، درت غير البانكيك والبوبس كيك. هذا واش حطيت وصفتين، لكن يعني بطريقه مميزه جدا. هنا نبداو بالبانكيك، يعني الذوق ديالو جا رائع جدا جدا. نتمنى تتبعوا معايا الفيديو باش تكتشفوا السر اللي خلى الذوق ديالو ولا اروع. الجميع اللي كلاه يعني اعجب بالطعم ديالو. عندي تلت حبات بيض بدرجة حرارة الغرفة مع قريصة الملح دائما. وعندي كاس غربع سكر عادي. نطلعوهم مليح حتى يولي بيضة، يعني ابيض، المزيج ابيض ويطلع مليح. بعدها نزيدو كاس غربع تاني زيت نباتي، نضيفوه بالتدريج ونكملو في الخفق دائما. نخلطو ونضيفوه بالتدريج. كما كتشوفوا نستمر بالخفق. وبعد ما نكملوا الزيت نزيدو تاني كاس غربة جو عصير طبيعي برتقال ومركز البرتقال. درت يعني عفوا مبشور البرتقال اللي كنت درناه ديجا ما حطيتوش في القناه لان راحت لي يعني مقاطع الفيديو راحوا لي. المبشور البرتقال كنت درت مركز البرتقال ومركز الليمون. المهم استعملت داك المبشور، خبيته كي عصرنا لو جو تاع البرتقال، يعني جا روعه بزاف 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 بزاف. المهم نخفقوا من جهه واحده اخرى. عندي 2 كيسان فرينه مع كيس خميره كيميائيه، نغربلوهم عده مرات باش يعني قد ما نغربلوهم قد ما يجونا لي كب كيك ديالنا مهويين. بعد ما نكبلو نديرو يعني نعمرو القوالب الكب كيك بوسط ملعقه، ولا نحطو في هاد الاناء هدايا باش يسهل علينا عمليه ملء قوالب الكب كيك. كما كتشوفوا نعمروهمش كامل يعني للفوق، يعني حتى يتعمروا كامل، لكن نخلو حوالي ربع القوالب، يعني حتى تولي 3/4. نعمرو 3/4 فوالا منها. وإلا جات يعني معمرة بوسط ملعقه نزيدو نحيو منهم بشويه هكذا حتى نكملوهم كامل ونكونوا باش نطيبوهم يا البنات. هنا كي نبداو ديجا نخدموا في لي كوب كيك هادوما نكونوا ديجا شعلنا الفرن على درجه 180 درجه مئويه، يعني لازم يسخن الفرن مليح. هنا بنات سيت لكم هاد القوالب، كاين اللي قال لك بلي يطيبوا بهم لكن ماشي طيابين كما تشوفوا تحرقوا من التحت. ايبا هادوما سيت زوج برك سبتهم محروقين من التحت. الوغ درتهم في القوالب وكي طابوا دخلتهم داخل هاد الاكواب هادوما فوالا. وروحوا دوكا للبوبس كيك بنفس عجينه الكوب كيك، يعني ما بدلتش العجينه كما نقولوا. درت 2 زونا بعجينه واحده، درت نوعين من الحلوى. هنا فتت كميه اللي نسحقها من لي مادلين وفتتها مليح. بعدها جبت لميتهم بالكريم شونتيي، بالكريم فريش عفوا. جات يعني بنينه ولا امبرينت هاد الكريم فريش بزاف بنينه. ومع الاخر للامانه يعني قعدت شويه يابسه، زدت لها شويه كريم كراميل كانت عندي في الثلاجه. بعد ما جبنا يعني هاد الاعواد الذهبيه هادوما اللي رشقناهم في البوبس كيك، كي نرشقوهم نغطسوهم قبل في الشوكولا ومن بعد ندخلوهم داخل لي بوبس كيك تاعنا ونردوهم في الثلاجه يزيدوا يشدوا روحهم. بعد نخرجوهم نغطسوهم في الشوكولا كيما حبينا، بيضه ونلونوها. ولا هنايا كيما قلت لكم الاقراص دوك ماشي ما ذابوليش، الوغ استعملت غوزمو كنت شريت ديجا شوكولا الوجدان، غطستهم في الشوكولا اولي. بعدها زينتهم بهاد الحبيبات اللي كنت شريتهم في الازرق وفي الغوز، يعني كنت حابه وكان في البلون درتهم في الغوز ودرت خطوط هكذا، لكن هذيك هي جات هكذا. المهم الى الذوق جاو يهبلوا مع داخل الجو هذيك العجين تحس يعني مزيج من النكهات، جا روعه روعه روعه. لي كب كيك تاعنا بعد ما بردوا يعني كنا وجدنا طلعنا الكريم شونتيي مليح وزدت لها شويه كريم فريش، يعني نص كاس كريم فريش عطاتها ذوق رائع. لي امبرينت يعني جات بنينه بزاف هذيك لا كريم فريش هذيك. درت على زوج لونين الابيض والوردي كما قلت لكم، بزيت على دوك الالوان وزيننا بلي كوردون دوك تاع إلزا وبالورقه الذهبيه.
وفوالا. والى بالنسبه لا تارت فلا عاديه جدا كلاسيكيه، جنواز عاديه، طبقات كريم فريش وقطعت لها شويه فريزه، 3 طبقات كيما شفتوا حطيتها فوق كرتونه، بعدها من الفوق كريم فريش وزي في الاطراف كريم فريش وبرود الكريم فريش. والى لي ماكارون شريتهم بون لي فروي مشريين اكيد، قطع شوكولا، زين بالرقم 7 هذاك الذهبي، وهذوك الشموع الصغار هذوك. ولا قطعه الشوكولا هذه نديروها في مساحه بارده، يعني شوكولا اولي اللي قعدت لي من لي بوبس كيك. وبعد ما كملت اللي داب لي شويه قطعه دوك اللي دابوا كما تشوفوا ما دابوش مليح كتبت جوايز انيفرسير تسنيم، ونسيت الاو ما بنتي والاس. درت طمينه من بعد كملت تحتها كامل بالكاوكاو، يعني محمص، وزينت من تحتها شويه كاوكاو ايفيلي ماشي ما بالوز فوالا، يعني بسيطه عاديه جدا. والى الموتيف من شريته ب 20 ميل، يعني يلصق نديروه فوق الكريم فريش ونكونوا سخنا لا جولي وندهنوه بالبانسو من الفوق باش يعطينا هذيك لا بغيونس. فوالا درت الطمينه قلت لكم بما اني مازلني نفسه، يعني حبيت نحطها لان تاع مريم. وهذه هي يعني ما اكومبانيتها بعصائر ولاتاي بطبله واحده اخرى، يعني لاتاي درت لاتاي في حطيتها في طبله واحده اخرى، وهنا كي طفاو الشموع وقطعنا الكيك وكلينا وجات بنينه. وزوج صحابات تسنيم اختها فرحت. فوالا هذه هي، يعني جوزنا عيد ميلاد بسيط. فوالا هذا هو عيد ميلاد بنتي، نتمنى يعجبكم هذا العيد الميلاد، وإلا عجبكم ما تنسوناش بالجيم والاشتراك اللي مازال ما اشتركش. نتمنى يكون التفاعل شويه في هذه القناه، لاني فريمون يعني راني ما رانيش نخدم، ما رانيش نجتهد في هذه القناه، غير لاني نقصت بزاف المشاهدات ما على بالي. راهي ولا الفيديوهات القديمه راهي فريمون طالعه، لاشان راهي تمشي غير بهم. ولا الفيديوهات جديده يعني كل ما نجي نحط نكسر راسي نقول علاش ما كانش مشاهدات ما كانش تفاعل، رغم ان الاشتراكات كثيره بزاف، عندي اشتراكات يعني ما شاء الله، لكن المشاهدات والتفاعل يجيب ربي. هذه هي لي كوب كيك يعني صورتهم. سمحوا لي على صوت مريم راهي تبكي، راه عندها شويه لي غاز، بما ان السيزاريان ولاد السيزاريان ديما يكونوا هكذا قالوا لي، والله اعلم. فوالا قلت لكم لي كوب كيك فوالا هادو هما، قلت لهم في قبل ما تاكلوهم. وهنا على العشيه كامل كنت شاده مريم وقاعده نصور، يعني قلت لكم حفله صغيره بزاف، وشتو كيما شتو داري مازال ما كملتش ديك الرخامه لازم تجي شوق الشوفاج. فوالا هذا هو عيد ميلاد بنتي، وهذا هو الفيديو، نتمنى يعجبكم، وبقى لي غير نقول لكم الى الملتقى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.